كيف تقطع تناول الخبز بطريقة سهلة وغير متعبة؟ معقول يا دكتور؟ تابع الفيديو. مرحبا متابعي العزيز ومشاهدي الجديد، معك الدكتور فراس العلي. إذا كنت تعاني مثلي من زيادة الوزن والسمنة، تابع هذه التجربة الواقعية وتخلص من السمنة بطريقة سهلة وصحية مع الدكتور فراس العلي. اليوم نتكلم عن موضوع كيف أتخلص من تناول الخبز بطريقة سهلة وبشكل بسيط. طبعا كما نوهت في الفيديو السابق بالنسبة لا تقطع تناول الخبز في بداية برنامجك الذي يمكنك مشاهدته على هذا الرابط. اليوم خلينا نتعرف على خطوات عملية تطبيقية أنا قمت بها للتخفيف من تناول الخبز في برنامجي الغذائي وبطريقة غير صعبة. خلينا نتعرف على هذه الخطوات. الخطوة الأولى: خفف تناول الخبز بشكل تدريجي، يعني ما تقطع الخبز في مرحلة واحدة وبشكل مباشر. خفف تناول الخبز بشكل تدريجي. على سبيل المثال، إذا كنت تتناول 10 قطع من الخبز أو أرغفة من الخبز في اليوم، يمكنك أن تخفف من عدد هذه الأرغفة بشكل تدريجي، مثلا كل أسبوع رغيفين أو رغيف حسب قدراتك وإمكانياتك وحالتك النفسية. إذا أنت متعود على الخبز بشكل كبير، خفف من تناول الخبز كل أسبوع رغيف واحد أو رغيفين حسب إرادتك وقوتك. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية هو يمكنك شراء الخبز بأحجام أصغر. يعني بوطننا العربي، في بلداننا العربية يوجد أحجام مختلفة للخبز، فأنت ابدأ بشراء الخبز الأقل حجما. هذا من الناحية النفسية أيضا يساعدك على أنك تأكل مثلا 10 أرغفة كالعادة، ولكن تكون حجمها أصغر، وبهذا تقلل الكمية. النقطة الثالثة والتي أنا أتبعها في برنامج الغذائي: انقل تناول الخبز من الفترة المسائية إلى الفترة الصباحية في فترة الظهر وفي فترة العصر. يعني بالليل في فترة المساء توقف قدر الإمكان عن تناول الخبز، وانقل هذه الكمية إلى الفترة الصباحية أو في فترة الظهيرة، وبذلك سوف لن تشعر بتغيير كبير عن تخفيفك لتناول الخبز، يعني نتقي شر السعرات الحرارية التي تأتي من الخبز في فترة المساء. النقطة الرابعة: حاول إذا كان بالإمكان أن تأكل الخبز الأسمر. طبعا إذا أنت ما كنت تقدر تأكل الخبز الأسمر، فخليك على الخبز الأبيض، يعني هذا شيء يرجع لك، ولكن الأفضل إذا أنت تأكل الخبز الأسمر. إخواننا، هدفنا هو خسارة الوزن، بين قوسين خسارة الدهون، وليس خسارة الصحة. الصحة تكمن من الصحة النفسية، الحالة النفسية، والصحة الجسدية. فإحنا ما نقطع جميع المنتجات بشكل مباشر، ولكن نقطعها بشكل تدريجي. نتعامل مع المنتجات اللي إحنا متعودين عليها. تعاملنا مع لا سمح الله إذا تناولنا هرمونات، فيجب أن نخففها ونخرج من هذه تناول الهرمونات بشكل تدريجي، فستيب باي ستيب، خطوة وخطوة. لا تقطع السكر والخبز والمعجنات والأطعمة السريعة وجميع هذه الأمور في فترة واحدة، لأن سوف تؤذي الوحش الذي كامن بداخلك. يجب أن تروضه، وترويض الوحش الكامن في داخلنا عن طريق المدرب الكبير والقائد العام، وهو العقل. ولذلك يجب التعامل بطريقة ذكية مع جسمنا. اشترك بالقناة وتابع جميع هذه الفيديوهات. أحبكم بالله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.